مهمه اللي هي اللي اساسا مستقاه من مسرحيه هاملت لويليام شكسبير. نعم. وكنت رشحت في مهرجان القاهره التجريبي لافضل تقنيه ممثل، بس مجرد ترشيح، واللي رشحني قامه عظيمه مثل يحيى الفخراني لهذا الشيء. بس شكلك عبد المحسن من خلال تصريحاتك مش ابن مسرح، يعني ما تلقى نفسك في المسرح. المسرح الحالي لا، انا مش ابن هذا المسرح، انا ابن مسرح اخر. اعتقد انك انت تطمح للسينما وتجارب اهم بالسينما اكثر من المسرح. لاني انا اظل يمكن ازعل ناس كثير، اقول المسرح هو مفيد اكثر للممثل من المتفرج. السينما وثيقه مهمه تبقى هي، يعني انا مجرد ما تنتهي المسرحيه ويطلع المتفرج من الصاله انتهى زمن العرض، بقت المسرحيه مجرد ورق. لكن السينما وثيقه تبقى يستفيد منها المشاهد في كل زمان وفي كل مكان. المسرح مهم وانا ابن المسرح وانا انطلقت من المسرح، لكن المسرح اللي موجود حاليا لا، ما له علاقه لا. فيه. تحس وتنتقد هذا المسرح الموجود؟ ما احبه ولا يمكن اشتغل فيه. يعني اذا جتني مسرحيه مثل المسرحيات الاخيره اللي انا سويتها ممكن اسويها، لان هي في النهايه متعه لي انا كممثل. نعم. والعدد المتفرجين البسيط اللي موجود. لكن المسرح اللي قاعد يصير هذا توك شو، هذا مش مسرح. وكمسرح عربي تحب تشوف من؟ والله يعني ما قاعد اشوف انا تجارب حاليا، ما اشوف شيء يعني يشدني في المسرح. يعني السينما ما حتى لما تسافر لدول وكذا؟ يعني حتى لما اسافر مسرحيات الصيف، هذه مسرحيات دكتوره، مسرحيات تتسوى لنا احنا كالخليجيين عشان نضحك. تروح لندن الساوث بانك يعني هذا موضوع اخر. وتروح مثلا مهرجانات فعلا في الخليج، يعني المسرح الصيفي تجاري على قد عقلنا يعطونا مسرحيات، بين قوسين يعني. احترم عقلي. نعم. ولذلك ما ادخل. نرجع لك بعد قليل مع تجربتك بالسينما وفيلم الدائرة الأخير. انت بنت عمي على عيني وراسي، لكنك انت تجين تنافسيني بنفس المستشفى اللي انا اشتغل فيه؟ لا حبيبتي، تصيرين انت واي دكتوره ثانيه واحد عادي عندي. فهمتي؟ ما فهمت. كيف يعني؟ انا افهمك. انا صار لي شهرين قاعد اجهز علشان اقدم هالطلب، علشان اسوي الورقه هذه. شهرين يا ايمان، شهرين. وبعد ما تعبت والتعب هذا كله، بكل بساطه انت تجين تقلبين الامور كلها وتقدمين نفسك للترشيح. هذا بس اللي مزعلنك ومخلينك حتى السلام ما ترده؟ هذا اللي تسوينه يسمونه عيب. عيب. ليش عيب؟ انت طلبت تقدم ورقه وانا بعد طلبت، شو فيها؟ شلون شو فيها؟ تطلبين تسوين نفس البحث اللي انا مقدمه؟ هذا يسمونه عناد يا ايمان، عناد. مو عناد، بالعكس، هذا تخصصي وفي مجالي. يعني كيف الحين؟ يعني هارد لك، تراي اجين، خيرها في غيرها. يا سلام يا سلام يا ايمان، بهالبساطه عقب التعب كله اللي سويته علشان اخذ الموافقه، عقب ما وزعوا منشور في كل المستشفى ان انا عندي ورقه بقدمها للمؤتمر، عقب ما حددوا لي المساعدين. سوري قلت عن فيلم الدائرة انه هو افضل فيلم خليجي، استوقفني هالكلام. افضل، افعل تفضيل. هو افضل من ناحيه واحده، خليني اقول لك. هو طبعا اولا انه تجربه فقيره جدا، يعني كنا نشتغل من عدم، من المعطيات يعني. اي. لكن النتيجه اللي جاء هو مجرد ما ان المتفرج يقعد بالصاله ويحبس نفسه من الدقيقه الاولى للدقيقه الاخيره ويشوفك باخلاص ويتفاعل معك، اذا هذا نجاح. انا لما تجيب لي شيء نخبوي تقعد تنظر بالسينما واطلع بالنهايه مثل ما دخلت طلعت ما فهمت اي شيء، هذا مو سينما، هذه سينما خاصه بالمخرج وبالمؤلف. لكن السينما اللي تلمس المتفرج اعتقد اكثر فيلم لامس الناس، يعني اقصد انا فيلم جاد يعني، كان الدائره، فعلا الدائره. يعني افهم انك ما تحب تشارك في افلام مهرجاناتيه للنخبه يعني؟ بالعكس انا جربت حتى، يعني اشتغلت مثلا تجربه مثل ظلال الصمت، كان كثير نخبوي. لكن الفن ما في نخبه،
الفن ما في نخبه، الفن هو الناس هم اللي قاعدين يصنفون روحهم بين النخب وبين ما في الشعبويين. انك خلينا تكون نقول غامض يعني انت نخبوي، او انك تكون يعني مثلا متعالي تكون هذا نخبوي. لا، انه احيانا يكون متلقي عنده خصوصيه حتى في التلقي. اي يعني اوكي، بس هذه هي النخبه يعني بس هذا هو الفن لغه تواصل، اذا آه. فقدت هذا التواصل ما عاد فن، صار اي شيء ثاني. وظيفيه الفن هذه اشكاليه كبيره. أي. عبد المحسن، العمل الذي قدمت فيه تنازلا عن اجرك أي. زين لعلاقتك او صداقتك بالمنتج كثير صارت معك. ايه كثير هذا يعني مثلا ما فيها خصوصيه، في اعمال كثيره من هذا الشكل يعني. احيانا مش بس بعلاقتي، احيانا اكون حاب العمل، مثل العمل اللي ذكرتيه حتى التجمد. يعني يمكن في ماخذ في اجر جدا بسيط، وتارك عمل في اجر اكبر منه بكثير واكثر انتشارا. بس انا حبيت الناس، حبيت محمد دحام كمخرج، حبيت حمد بدر كمؤلف، والنص سحرني. بالمناسبه، على ذكر الاجور، وين تصنف اجرك بين اللي موجودين، بين النجوم الخليجيين؟ الاعلى. الاعلى يعني رقم واحد في اقصد في جيلي. انا الأعلى. في جيلك. تقول نجوم مصر عليهم ان يتخلصوا من عقده النجم الاوحد. ألا تعتقد عبد المحسن نحن أيضا في الخليج في طريقنا النجم الأوحد، في أسماء تبيع وفي أسماء ما تبيع، وفي أدوار تفصل لنجوم، صح ولا لا؟ المنتج يفصل حق نفسه، لكن ما في يعني أغلب الأعمال اللي هي فيها أحادية في البطولة أغلبها يكون المنتج هو مفصل حق نفسه دور. تعذر المنتج ولا ما تعذر؟ لأن المنتج أيضا فوق راسه في قناة. طيب يعني حتى لو في قناة، قدم عمل جيد ويجيب معاك، يعني احترم المشاهد وقدم عمل درامي حقيقي. يعني لا تقدم شو حق نفسك. الشو حق نفسك هذا ممكن تصير مطرب، كنت تغني، كنت تسوي أي شيء ثاني، لكن بتمثل، بتعمل دراما. الحياة ما فيها واحد، الحياة فيها كثير أشياء. والمشكلة أحيانا المنتجين عندهم أجندات بعد تختلف عن اي اوكي، انا اجيب نجم، انا مش ضد فكرة النجومية، انا اجيب نجم اسوق من خلاله، لكن ما اجي احطه محور وخلي. لا طبعا انا معك بهالفكره. يعني الحين طبعا في غزو فظيع في سوريا داخل. انا طبعا حتى قلت لكبار النجوم في سوريا، قلت الله يحميكم من مساله النجم الاوحد، لانها باديه تتسرب. يعني وواضح يعني هذا الكلام واضح. يعني انت توج قلتي في البدايه انه فعلا بادي شويه في الدراما السوريه، شويه بدت يعني على الاقل استقرت، ما في شيء فاجأني السنه هذا، ترى بسبب الاحساس